السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله هنبدأ فيديو جديد مع بعض. هنشتغل الشال او السكارف المثلث ده. انا اشتغلته بخيط سادة، حبيت ان انتوا تشوفوا الغرز وتوزيعها قبل ما نبدأ بالخيط الملون بتاعنا. اول حاجة هنشوف السكارف الصغير اللي انا اشتغلته. وبصوا انا اشتغلت السكارف ده بخيط هيمالايا افريدي، ما كملش شلة، انا بس حبيت ان انا اشتغله كعينة كده علشان نمشي بالترتيب مع الغرز اللي انا اشتغلتها. كمان خيط هيمالايا ممتاز في شغل السكارف ده وشكله جميل جدا زي ما انتم شايفين. هنشتغل وهنطبق على الخيط بتاعنا اهو يارن ارت فلاورز. الخيط انا جايباه من اوركيد جاليري جروب شيماء عادل. الشلة 250 جرام 1000 متر، 55% قطن و45% اكليريك. رقم اللون 279. الخيط ناعم جدا وطري، فتلته رفيعة. الخيط ممكن تشتغليه بداية من إبرة 3، ممكن تشتغلي ب3.5، وممكن تشتغلي ب4 حسب شدة ايديكي للغرزة. هنبدأ من هنا. أول حاجة هنعمل عقدة البداية وهنشتغل 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هنقفل ال5 سلاسل على بعض بمنزلقة عشان نكون الدايرة بتاعتنا. عملت الدايرة الصغيرة دي، هاخد ارتفاع 3 سلاسل، هلف الخيط وهنزل جوه الدايرة وهشتغل جنب الارتفاع. هشتغل 4 عمود بلفة. اول عمود، العمود التاني، العمود التالت، والعمود رقم 4. تمام. بعد كده هاخد 2 سلسلة، هلف الخيط وهاجي على الدايرة تاني وهشتغل جوه الدايرة 5 عمود بلفة ورا بعض. 1 2 3 4 5. ده السطر الأول بيتكون من ارتفاع 4 عمود، 2 سلسلة، 5 عمود. بعد كده هاخد ارتفاع 3 سلاسل، هلف الشغل بتاعي، هلف الخيط وهاجي على اول مكان اللي انا طالعه منه بالارتفاع. انا حاسبه الارتفاع عمود، هشتغل جنبه 2 عمود بلفه في نفس المكان اللي هي اول غرزه في السطر. البدايه كانت 3 غرز في نفس المكان اهو. بعد كده هلف وكل عمود هيقابلني هشتغل جواه عمود بلفه زيه. التزايد بيكون بس في البدايه وفي منطقه الوسط وفي نهايه السطر بتاعي. وصلنا لمنطقة التزايد في النص اهو. هنلف الخيط وهنيجي جوه الفراغ اللي بيكونوا ال2 سلسلة دول. هدخل وهشتغل 2 عمود بلفة في الفراغ ده، العمود التاني، وبعدين 2 سلسلة، هلف الخيط وهرجع في نفس المكان وهشتغل 2 عمود كمان. تمام. بعد كده كل عمود هيقابلني هشتغل فيه عمود بلفة. وصلنا لاخر عمود، واخر عمود قابلني كان ال3 سلاسل ارتفاع. هنا في طريقتين للشغل ممكن تشتغلي بيهم. ممكن تشتغلي جوه السلسلة رقم 3 تنهي السطر فيها، وممكن تشتغلي جوه الفراغ اللي بين اخر عمود والارتفاع. تمام. الاسهل بالنسبة لك طبعا انا هاجي جوه اهو، بصوا جوه الفراغ كده بين العمود والارتفاع هدخل وهشتغل 3 عمود بلفة في نفس المكان. 1 2 3. السطر التاني خلص معايا. هنبدأ السطر رقم 3 وهناخد ارتفاع 3 سلاسل 3 وهنلف الشغل بتاعنا. هاجي هنا في نفس المكان اللي انا طالعه منه بالارتفاع وهشتغل بنفس طريقة السطر التاني بالظبط.
هاجي وهشتغل في نفس المكان 2 عمود جنب الارتفاع، 1 2. البداية بتاعتي كل عمود هيقابلني هشتغل فيه عمود لحد ما اوصل لجزء التزايد اللي هنا. وصلت لمنطقة التزايد في نص المثلث بتاعي، هاجي هنا للفراغ اللي بيكونوا الاتنين سلسلة دول، هدخل وهشتغل 2 عمود بلفة جوه الفراغ، 2 سلسلة، ارجع تاني في نفس المكان وهشتغل 2 عمود بلفة، 1 2. هكمل باقي السطر كله، كل عمود هيقابلني هشتغل في عمود واحد بس لحد ما اوصل لنهاية السطر. هنرجع نشتغله مع بعض. وصلت لنهاية السطر رقم 3. اخر حاجة هتقابلني الارتفاع، هدخل بينه وبين العمود اللي قبله هنا في النص كده وهشتغل 3 عمود بلفة، 2 3. تمام الشكل بقى كده. بعد كده هناخد 3 سلاسل ارتفاع وهنبدأ السطر رقم 4. هنلف الشغل بتاعنا. بعد كده هناخد سلسلة رابعة، يبقى كده بداية السطر معايا 4 سلاسل. بعد كده هلف الخيط وهاجي في نفس الغرزة اللي انا طالعة منها بالارتفاع وهشتغل اهو غرزة تانية، يبقى 4 سلاسل وعمود في نفس المكان. بعد كده هاخد سلسلة واحدة، هلف الخيط، هعدي الغرزة التانية على طول وهاجي على التالتة وهشتغل عمود بلفة بالشكل ده. بعد كده هاخد سلسلة، هعدي غرزة وهاجي على التانية هشتغل عمود بلفة، هاخد سلسلة، هعدي غرزة وهاجي على اللي بعدها وهشتغل عمود بلفة، وهشتغل السطر كله لحد ما اوصل لمنطقة التزايد هنا عمود سلسلة عمود، وقصاد السلسلة هنسيب عمود من تحت وهنرجع نشتغل الجزء ده. وصلت لمنطقة التزايد في نص المثلث واخدت اخر عمود عند اخر غرزة قبل الفراغ ده، واخدت بعديها سلسلة، هلف الخيط وهشتغل جوه الفراغ عمود واحد بس، عمود واحد بس و2 سلسلة، وهرجع وهشتغل عمود واحد بس اهو. بصوا التزايد بتاعي. بعد كده هاخد سلسلة، هلف الخيط وهاجي على الغرزة اللي جنب الفراغ على طول اللي هي اول غرزة وهشتغل عمود بلفة. دايما الجنب الاول هنا بيكون مراية للجنب التاني، يعني بنعكسه زي ما هو بالظبط. اللي اشتغلناه في الجنب ده هو اللي بنشتغله هنا، يعني نفس اللي اشتغلناه هنا بنفس عدد الغرز بترتيبها بنشتغله في الجنب التاني. خلاص بعد كده سلسلة، هلف الخيط، هسيب غرزة وهاجي على التانية وهشتغل عمود، وهكمل باقي السطر بنفس الطريقة، عمود سلسلة عمود لحد نهاية السطر. وصلت لنهاية السطر الرابع واخدت اخر عمود وراه سلسلة، هلف الخيط وهيقابلني بعد كده غرزة والارتفاع. انا هسيب الغرزة فاضية وهاجي على الفراغ او المكان الفاضي اللي بين العمود الاخير والارتفاع، هلف وهشتغل عمود وسلسلة وعمود في نفس المكان. بعد كده هنبدأ السطر رقم 5 وهناخد 3 سلاسل ارتفاع، هنلف الشغل بتاعنا، هنلف الخيط وهنيجي في نفس المكان اللي احنا طالعين منه بالارتفاع هنشتغل 2 عمود في نفس المكان، اول عمود والعمود التاني. بعد كده كل فراغ هيقابلني وكل عمود هيقابلني هشتغل فيه عمود، يعني بعد كده بيقابلني على طول اهو بعد ما اشتغلت في نفس المكان اللي انا طالعه منه بيقابلني السلسله اللي انا كنت اخداها بين العمودين، باجي فيها وبشتغل عمود بلفه. تشتغلي جوه الفراغ نفسه مش جوه السلسله، عايزه تشتغلي جوه السلسله مفيش مشكله، اشتغلي جوه السلسله، بس الاسهل ان انت تشتغلي الغرزه جوه الفراغات. بعد كده بيقابلني العمود اللي بعد كده، بلف الخيط وبشتغل فوقيه عمود. بعد كده الفراغ بشتغل فيه عمود، وكل عمود هيقابلني زي ما قلت لكم فوقيه عمود اهو. بصوا بدخل جوه الفراغ ازاي كده اهو وبشتغل عمود.
بكمل لحد منطقة التزايد هنا، وباجي وبشتغلها بنفس الطريقة اللي انا اشتغلت بيها سطر العواميد. هنا بدخل جوه الفراغ وبشتغل 2 عمود وسلسلتين و2 عمود، وبكمل بنفس الطريقة. انا هكمل سطر العواميد وهملى كله عواميد لحد نهاية السطر وهرجع لكم تاني. وصلت لنهاية السطر الخامس، خلاص دي اخر غرزة اشتغلتها، وهيقابلني بعد كده الارتفاع. هلف الخيط وهاجي بين العمود الاخير والارتفاع في المكان ده، هشتغل 3 عمود بلفة ورا بعض في نفس المكان، 2 3 كده. السطر خلص معايا. هنا في نقطة، حابة ان انت تكرري اي سطر من السطور اللي اشتغلناها مفيش اي مشكلة بنفس الطريقة. لو انت عايزة توسعي الجزء ده، هنشوف مع بعض الجزء اللي انا اشتغلته، لان ده الجزء الثابت معانا. بعد كده هنبدأ نشتغل بطريقة مختلفة. لو احنا اخدنا بالنا، او قبل ما تشتغلي الجزء البارز ده، لو انت حابة تكبري المنطقة دي وتكرري اي عدد من السطور، سواء عمود او عمود سلسلة عمود، وتوسعي المنطقة دي قبل ما نبدأ نشتغل بالغرزة بتاعتنا، تمام مفيش اي مشكلة. عايزة المنطقة دي تكون صغيرة، مفيش اي مشكلة. انا هشتغل سطرين كمان، عمود سلسلة عمود، اللي هو هياخد ارتفاع 4 سلاسل، 1 2 3 4، وهلف الشغل وهاجي في نفس المكان اللي فيه الارتفاع، وهشتغل عمود وسلسلة، هعدي غرزة وهشتغل عمود وسلسلة، اعدي غرزة وهشتغل عمود، تمام لحد نهاية السطر. وصلت لنهاية السطر السادس، وبداية من السطر ده هنبدأ نعلم، لأن عدد السطور اللي احنا هنشتغلها بعد كده هنكررها، فهنعلم بداية من السطر ده. الجزء ده خلاص مش هنكرره بنفس الشكل، احنا هنكرر بداية من السطور اللي جاية. خلاص هنيجي هنا في النص وهنحط علامة بداية من السطر رقم 6 بالشكل ده. ناخد ارتفاع 3 سلاسل وهنلف الشغل بتاعنا. السطر السابع كله هنشتغله عواميد زي اللي اشتغلناه قبل كده، لكن ده هيكون بداية الأجزاء اللي هنكررها بعد كده. هيكون بدايتها سطر عمود بلفة. بعد ارتفاع 3 سلاسل هنيجي في نفس المكان وهنشتغل عمودين في نفس المكان جنب الارتفاع. خلاص هاجي هنا هيقابلني سلسلة، هشتغل في الفراغ عمود، بعد كده هيقابلني عمود اشتغل فوقيه عمود. خلاص وكل سلسلة وكل عمود هيقابلوني، ده السطر السابع، هشتغل فيهم عمود بلفة وهكمل لنهاية السطر، وهرجع لكم نبدأ نشتغل بالغرزة البارزة بتاعتنا. وصلت لنهاية السطر السابع، الشكل بقى كده. هنبدأ نشتغل الجزء اللي هنكرره. بصوا بداية من الجزء ده، الجزء البارز ده احنا حاطين العلامة هنا. هنبدأ نشتغل الجزء البارز ده لحد الجزء البارز التاني. الجزء ده شايفينه هو ده الجزء اللي هيتكرر معانا على شغل الشيل كله. يعني هنشتغل من هنا لهنا، بعد كده هنبدأ نكرر بنفس الطريقة. يعني عدد السطور اللي هنشتغلها هنا هي اللي هتتكرر معانا طول شغلنا في الشيل، من الجزء البارز ده للجزء البارز التاني. طبعا لو انت عايزة تكرري اي سطر من السطور وتزودي العدد او توسعي المسافة بين الجزء البارز ده والتاني، مفيش اي مشكلة، ممكن تكرري اي عدد من السطور زي ما انت عايزة. كده خلصنا السطر السابع. والسطر السابع ده بداية تكرار السطور بتاعتي، يعني احنا كل مرة هنكرر بداية من سطر العواميد بلفة ده. خلاص هناخد ارتفاع 3 سلاسل بداية السطر رقم 8 وهنلف الشغل. هنيجي في اول غرزة وهندخل وهنشتغل 2 عمود جنب الارتفاع، 1 2. بعد كده هلف الخيط وهشتغل السطر كله فوق العواميد، هشتغل بريد خلفي. يعني انا اشتغلت في اول عمود الارتفاع وجنبه عمودين، هاجي على العمود التاني على طول هدخل من ورا من ظهر القطعة بتاعتي كده، شايفين، وهرجع العمود لورا بالشكل ده، عمود واحد بس اهو، بحيث ان هو يكون بارز على الابرة من ورا كده. هسحب الخيط بتاعي اهو وهكمل عمود خلفي. هلف الخيط وهاجي على العمود التاني، هدخل من جنب العمود هرجعه لورا وهرجع اخرج من الجنب التاني واخلي العمود مرفوع على الابرة كده. هسحب الخيط لورا، يعني بصوا اهو العمود بتاعي اهو، هاجي من جنبه وهرجعه كده لورا
وهطلع من الجنب التاني. بصوا ده الظهر، هسحب الخيط وارجع من نفس المكان. معايا 3 حلقات على الابرة، هطلع من 2 في 2. كمان مرة هلف الخيط، العمود اللي عليه الدور هدخل من جنبه من ورا كده من جنب العمود، هخرج من الجنب التاني، هسحب الخيط وارجع من نفس المكان. معايا 3 حلقات، هطلع من 2 في 2. هكمل لنهاية السطر بغرزة البريد الخلفي، وهوصل لمنطقة التزايد وهشتغل في الفراغ 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، وهكمل لنهاية السطر وهرجع لكم تاني. وصلت لنهاية السطر رقم 8، اشتغلت كله بغرزة البريد الخلفي. دي اخر حاجة هشتغلها او اخر عمود اشتغلته. هاجي جنبه قبل الارتفاع، هدخل كده بين العمود والارتفاع وهشتغل 3 عمود بلفة، 1 2 والعمود التالت. هناخد ارتفاع 3 سلاسل علشان نبدأ السطر رقم 9، وهنلف الشغل بتاعنا. هنيجي في اول مكان اللي انا اشتغلت فيه الارتفاع وهشتغل جنبيه 2 عمود بلفة، 1 2. بعد كده كل عمود هيقابلني هشتغله بريد امامي، هلف الخيط على الابرة. اول عمود اللي اشتغلت فيه ال3 اللي في بداية اللي هما الارتفاع وال2 عمود، خلاص ده هسيبه. هاجي على العمود التاني على طول وهرفعه على الابرة. بصوا انا بدخل منين، بدخل من جنبه كده وبطلع من الجنب التاني، بسحب الخيط بتاعي وبطلع من حلقتين في حلقتين. بلف كمان مرة العمود اللي بعده وبرفعه على الابرة كده، بسحب الخيط، بطلع من حلقتين في حلقتين. كمان مرة اهو باجي جنب العمود اللي انا هشتغله، عمود امامي، بدخل من جنبه وبخرج من الجنب التاني كده، بسحب الخيط بتاعي، بطلع من حلقتين في حلقتين. ده السطر التاسع انا هشتغله كله بغرزة البريد الامامي. وهاجي هنا في منطقة التزايد هشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود في نفس المكان، وهكمل باقي السطر ببريد امامي وهوصل للنهاية وهرجع لكم تاني. وصلت لنهاية السطر التاسع، ده الظهر بتاعي. خلاص طالما اشتغلت السطر البريد الامامي والخلفي، السكارف بتاعي بقى ليه وش وليه ظهر، نقدر نميز بينهم. خلاص ده الظهر اهو، الوش اهو. بصوا الغرز البارزه او السطرين البارزين اللي انا اشتغلتهم شكلهم بقى كده. خلاص هنبدا السطر رقم 10 معانا نشتغله زي قبل كده. خلاص هننهي بس السطر مع بعض. هلف الخيط وهاجي بين العمود الاخير والارتفاع اهو، هشتغل 3 عمود بلفه في نفس المكان، 2 3 كده. السطر خلص معايا، هاخد ارتفاع 3 سلاسل وهلف الشغل بتاعي وهاخد سلسلة رابعة كده. بدأت السطر ب4 سلاسل، هلف الخيط وهاجي في نفس المكان اللي انا اشتغلت فيه الارتفاع وهشتغل عمود بلفة. تمام. بعد كده هاخد سلسلة، هلف الخيط، هعدي غرزة وهاجي على التانية وهشتغل عمود بلفة، سلسلة، هعدي غرزة وهاجي على التانية وهشتغل عمود بلفة بالشكل ده. تمام. السطر كله ده السطر العاشر هكمله بنفس الطريقة، عمود سلسلة عمود لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر رقم 10، اشتغلت كله عمود سلسلة عمود. هنبدأ السطر رقم 11. خلاص دي اخر حاجة هشتغلها. هنقفل السطر مع بعض، هنشتغل المكان اللي بين العمود والارتفاع اهو. هنيجي هنا وهنشتغل عمود سلسلة عمود. هنبدأ السطر رقم 11 وهناخد ارتفاع 3 سلاسل، هنلف الشغل وهنيجي على مكان الارتفاع وهشتغل في نفس المكان، هشتغل 2 عمود جنب الارتفاع، اول عمود، العمود التاني. قابلني بعد كده سلسلة، هلف الخيط وهشتغل فيها عمود او في الفراغ بتاعها. بعد كده هيقابلني عمود هشتغل فوقيه عمود. يعني هملأ السطر ده كله بغرزة العمود بلفة. هشتغل فوق العمود عمود وفوق السلسلة عمود برضو،
وهوصل هنا لمكان التزايد في النص، وهشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود. هكمل السطر كله بغرزة العمود بلفة. ده السطر رقم 11 وهرجع لكم تاني. وصلت لنهاية السطر رقم 11 واشتغلت كله بغرزة العمود بلفة. طبعا نهاية السطر لازم تكون زي البداية. انا ببدأ السطر بارتفاع، أو ببدأه بارتفاع وعمودين وبنهيه ب3 عمود في نفس الغرزة. تمام. هنبدأ السطر رقم 12 مع بعض، وهاخد ارتفاع 3 سلاسل وسلسلة رابعة اللي هي بتكون بين العواميد، لان انا هبدأ اكرر سطر العمود سلسلة عمود. كده 4. هلف الخيط وهاجي في نفس المكان وهشتغل عمود كمان. بعد كده اهو هاخد سلسلة، هلف الخيط، هعدي غرزة وهاجي على التانية وهشتغل عمود بلفة. ده السطر رقم 12. هاخد السلسلة وهعدي غرزة وهاجي على التانية وهشتغل عمود بلفة، سلسلة، هعدي غرزة وهاجي على التانية وهشتغل عمود بلفة. السطر رقم 12 كله هشتغله بنفس الطريقة، عمود سلسلة عمود. هنقفله مع بعض. خلاص، ده اخر عمود اشتغلت فوقيه عمود، هاخد سلسلة. تمام. وهاجي هنا شايفين بين العمود الاخير والارتفاع هدخل وهشتغل عمود سلسلة عمود، عمود سلسلة عمود. خلاص كده السطر اتقفل معايا. هنكرر نفس السطر وهنشتغل بنفس الطريقة، عمود سلسلة عمود. هناخد ارتفاع 4 سلاسل 3 4. هلف الشغل وهاجي في نفس المكان وهشتغل عمود بلفة. هاخد سلسلة وهاجي فوق العمود اللي بعده، لان هنا السطر فيه سلاسل، يعني هشتغل سلسلة فوق السلسلة وعمود فوق العمود. تمام. الغرزة اللي بعدها هنزل وهشتغل عمود، هاخد سلسلة، هلف وهاجي على العمود اللي عليه الدور وهشتغل عمود، وبعدين سلسلة بالشكل ده. كل عمود هيقابلني هشتغل فوقيه عمود زيه، وكل سلسلة هشتغل فوقيها سلسلة. سوري اهو. تمام كده. انا هكمل السطر كله بنفس الطريقة، عمود سلسلة عمود لنهاية السطر. انا كررت السطر ده مع ان انا ما اشتغلتوش في القطعة التانية، انا كررته لان ده على الظهر. انا محتاجة الغرز البارزة كلها تكون في اتجاه واحد. تمام. خلاص كده لو انت لقيتي الغرزة البارزة في نفس الاتجاه ممكن ما تكرريش السطر ده. انا كررته، محتاجة غرزة الفشارة او الحموصة تكون على الاتجاه الاجزاء البارزة دي. بصوا دي القطعة اللي انا اشتغلتها، لو اخدتوا بالكم في سطر انا شغلاه بغرزة الفشارة وسطر اشتغلته بغرزة الحموصة. بصوا. تمام. انا اشتغلت الفشارة لقيتها مش بارزة قوي، اشتغلت الحموصة لقيتها زي ما انتوا شايفين كده. طبعا زي ما انت تحبي اي شكل منهم، انا ان شاء الله هنشوف مع بعض الغرزتين ممكن نشتغلهم ازاي. هناخد ارتفاع 3 سلاسل 2 3 وهنلف الشغل. بصوا انا لما لفيته العدلة بتاعتي السطور البارزة بقت في الاتجاه ده. بعد كده هنلف الخيط وهاجي في نفس المكان اللي انا اشتغلت فيه الارتفاع هشتغل عمود واحد بس. تمام. بعد كده هاخد سلسلة وهلف الخيط وهاجي على اول عمود هيقابلني بعد اللي انا اشتغلت فيه، وهشتغل الغرزة البارزة بتاعتي او غرزة الفشارة. هلف الخيط وهطلع مرة كمان، مرة، المرة التالتة، الرابعة، وخامس مرة بالشكل ده. بصوا عدد اللفات بتاعتي بيتوقف على سمك الخيط اللي انا شغاله بيه. لو الخيط معاكي سميك شويه بيكون عدد اللفات اقل، لو الخيط رفيع زي الخيط اللي بشتغل بيه ممكن تخليهم 5 وممكن تزودي كمان ل6 لفات. هتطلعي من اللفات اللي على الابره كلها مره واحده، كل اللفات اللي على الابره حتى الحلقه الاخيره، وهتقفلي بسلسله شكلها كده. هلف الخيط هاجي على العمود اللي بعدها على طول وهشتغل فوقيه عمود بلفه. بعد العمود هاخد سلسله، هلف الخيط العمود اللي بعده هشتغل فيه حموصه، سوري، العمود اللي بعده هشتغل فيه فشاره كمان، لفه
2 3 4 5. تمام كده. هنطلع من اللفات اللي على الابرة كلها مرة واحدة، وهناخد سلسلة، هلف الخيط وهشتغل العمود اللي بعديه فوقيه عمود زيه، سلسلة وبعدين فشار. وهنكمل السطر بنفس الطريقة، عمود هنشتغل فوقيه غرزة بارزة، وعمود هنشتغل فوقيه عمود زيه، وبين كل غرزة او عمود واللي بعده هناخد سلاسل في النص بالشكل ده. طيب لو انا عايزة اشتغلها بغرزة الحمصة هنشوف ازاي. بنفس الطريقة هنبدل بس الغرز البارزة دي او غرزة الفشارة، وهنشتغل مكانها حمصة بس، لكن العواميد زي ما هي والسلاسل زي ما هي. بعد السلسلة اللي اخدناها هنيجي في الغرزة اللي المفروض هشتغل فيها اللي هو تاني عمود على طول، هلف الخيط وهشتغل عمود بلفة، عمود كمان، 3 4 5. تمام اهو 5 عمود بلفة في نفس المكان. هسحب الحلقة دي وشلت الابرة اهي، هاجي على اول عمود اشتغلته هدخل فيه كده لورا، وهاخد الحلقة اللي انا سايباها بصوا بالشكل ده، وهسحب الخيط وهاخد سلسلة. الغرزة بقى شكلها كده، هلف الخيط والغرزة اللي عليها الدور هشتغل فوقيها عمود. بعد العمود هاخد سلسلة، هلف الخيط، الغرزة اللي عليها الدور هشتغل فيها حمصة، يعني 5 عمود، 1 2 3 4 5. 5 عمود اهم. تمام. هاجي هنا في اول عمود هدخل تحت حرف الفي، هاخد الحلقة اللي انا سايباها وهطلع من نفس الغرزة اللي انا داخله فيها وهاخد سلسلة. الغرزة اتقفلت على بعض بالشكل ده، شايفين؟ هلف الخيط، هاجي على العمود اللي عليه الدور وهشتغل عمود بلفة، وهكمل بنفس الطريقة. العمود هشتغل فوقيه عمود، والعمود اللي بعده هشتغل فوقيه حمصة، وما بينهم طبعا سلاسل. هوصل لمكان التزايد هنا في النص وهرجع لكم نشتغلوا مع بعض. وصلت لمنطقة التزايد واشتغلت اخر عمود قبل السلسلتين فوقيه عمود. بصوا الشكل بقى كده اهو بقية السطر. بصوا الغرزة شكلها كده. تمام. اخر عمود، وبعد كده بيقابلني الفراغ اللي انا هشتغل فيه التزايد. هاخد سلسلة بعد العمود اللي انا اشتغلته، هلف الخيط وهاجي جوه الفراغ ده وهشتغل 5 عمود بلفة، 2 3 4 5. هسحب الحلقة، هرجع للعمود الأول، العمود الأول من ال5، هرجع كده هدخل في الحلقة، هسحب الخيط وهرجع من نفس المكان وهاخد 2 سلسلة. انا اخدت هنا 2 سلسلة عشان دي منطقة التزايد، لكن الغرز اللي انا اشتغلتها قبل كده باخد سلسلة واحدة هنا بس علشان دي المنطقة اللي بشتغل فيها تزايد. هاجي في نفس المكان بعد ال2 سلسلة هلف الخيط وهشتغل 5 عمود كمان عشان اشتغل حمصة كمان في نفس المكان، 3 4 5. تمام. اهو هنريح الحلقة كده شوية، نوسعها كده، وهنيجي على العمود الاول هدخل فيه وهرجع للحلقة بتاعتي. بصوا كده هرجع من نفس المكان وهاخد سلسلة واحدة، وهاجي على اول عمود هيقابلني زي ما قلنا الجنب ده الاولاني مراية للجنب التاني. اهو اشتغلت هنا قبل التزايد عمود، هاجي وبعد التزايد بعد السلسلة هشتغل عمود في اول عمود هيقابلني، بعد كده هاخد سلسلة وهشتغل في العمود اللي بعده حمصة بتتكون من 5 عمود، 1 2 3 4 5. 5 عمود. اريح الحلقة بتاعتي كده وهرجع للعمود الاول، هدخل في الحلقة اخدها على الابرة وهرجع من نفس المكان وهاخد سلسلة، هلف الخيط، العمود اللي بعده هشتغل فوقيه عمود 1
وبعدين سلسلة، وهاجي في العمود اللي بعده هشتغل حمصة. بصوا منطقة التزايد اهي، شايفين اهي بالشكل ده. انا هشتغل الجنب التاني كله بنفس الطريقة اللي اشتغلت بيها الجنب الاول بغرزة الحمصة، وهرجع لكم عند نهاية السطر نقفله ونبدأ السطر اللي جاي مع بعض. اشتغلت كله بغرزة الحمصة، بصوا اهو كله بارز بالشكل ده. خلاص انا قفلت السطر واشتغلت اخر حاجة قبل الارتفاع ونهاية السطر بتاعي. بصوا المنظر كده في نهاية السطر. تمام. السطر اللي جاي هناخد 4 سلاسل ارتفاع، 3 4. هلف الشغل بتاعي، هلف الخيط وهاجي في نفس المكان وهشتغل عمود بلفة، نفس المكان اللي انا طالعة منه بالارتفاع. بعد كده هاخد سلسلة، هاجي على العمود اللي عليه الدور على طول وهشتغل فوقيه عمود بلفة. بعد كده هاخد سلسلة، هيقابلني غرزة الحمصة، الف الخيط وهاجي فوق غرزة الحمصة بالظبط السلسلة اللي انا قافلة على ال5 عواميد بيها، وهشتغل فوقيها عمود بلفة. سلسلة، بصوا هيقابلني بعد كده العمود ده هشتغل فوقيه عمود بلفة. بعد كده سلسلة، غرزة حمصة فوقيها عمود بلفة في النص كده من ورا، هشتغل فوقيها عمود بلفة. نحاول ندخل في حلقتين 2 بس كده، وهشتغل فوقيها عمود بلفة، وهكذا لنهاية السطر. كل عمود هيقابلني هشتغل فوقيه عمود، كل غرزة حمصة هتقابلني هشتغل فوقيها عمود برضو، وبين كل عمود والتاني هاخد سلسلة واحدة، هوصل لنهاية السطر. نرجع نقفله ونبدأ السطر اللي جاي مع بعض. وصلت لنهاية السطر رقم 15 واشتغلت كله عمود سلسلة عمود. هنا هنعمل خطوة بقى، هنيجي هنا زي ما حطينا العلامة في الجزء ده، هنيجي عند نهاية السطر رقم 15 وهنحط العلامة التانية. تمام، لان الشغل بتاعنا بعد كده هيتكرر، خلاص احنا مش هنشتغل حاجة جديدة. من العلامة دي اهي اظهرها لكم، بداية من العلامة دي للعلامة دي هنبدأ ان احنا نكرر. يعني اشتغلنا عمود سلسلة عمود، السطر اللي جاي كله هيكون عواميد في السلاسل، وفوق العواميد برضو هملاه كله عواميد. بعد كده السطر اللي بعده هشتغله بريد خلفي، وبعدين بريد امامي، وبعدين عمود سلسلة عمود، وهكذا، وهكرر سطر الفشارة. يعني هنبدأ ان احنا نكرر الجزء ده بالظبط زي ما اشتغلناه، بداية من السطر 1 2 3 4 5 6، بداية من السطر رقم 7، من السطر رقم 7 لحد السطر رقم 15 هنكرره. بعد كده اي سطر من السطور اللي اشتغلناها حابه ان انت تزودي في عدد السطر ده، يعني تشتغلي مرتين عمود ورا بعض، تشتغلي مرتين عمود سلسله ورا بعض، تزودي عدد الغرز البارزه، يعني كرري عدد السطور اللي انت عايزاه. انا هكمل لحد ما اوصل لنهايه الشله بتاعتي، وهنرجع علشان نشتغل الجزء الاخير مع بعض. وصلت لنهايه السكارف زي ما انتم شايفين، الشله كلها خلصت، ال 250 جرام بالظبط على مقاس السكارف اللي انا اشتغلته. بصوا ده شكله. اخر خطوه هنشتغلها مع بعض زي ما انتم شايفين، اللون الاخير كان غامق، هنشتغله في السكارف الصغير العينه اللي كنا شفناها في بدايه الفيديو. هنشتغل اخر خطوه مع بعض في اللون الفاتح ده. بصوا اخر خطوه اهي كانت غرزه الحمصه، وبعد كده اشتغلت بغرزه الفي والمراوح اللي انا اشتغلتها في النهايه دي عشان ازين الاطراف بتاعه السكارف. بصوا ده الشكل النهائي ليه. هنشتغل الخطوه الاخيره مع بعض اهو. بصوا شكله، ده شكل الغرزه. بصوا العلامات اللي انا كنت سايباها اهي عشان اكرر السطور، ولو اخدنا بالنا انا كررت السطور لكن مش بالتساوي. اهم حاجه وانتي شغاله في السكارف ده ان الغرز البارزه سواء غرزه الحمصه او العمود الامامي والخلفي لازم تكون كلها على اتجاه واحد، حتى لو انتي هتزودي في عدد السطور اللي هي العمود العادي وعمود سلسله عمود. اهم حاجه ان الغرز البارزه تكون كلها في اتجاه واحد زي ما انتم شايفين. بصوا الوانه جميله ازاي وشكله حلو قوي. هنشتغل بقى الخطوه الاخيره مع بعض. هنجيب السكارف ده الصغير، والخطوه الاخيره زي ما قلنا كانت
اهي كانت بالغرزة دي. بصوا اهي غرزة الفي، سطر حمصة، غرزة في، وسطر مراوح على الاخر مع غرزة البيكو. تمام. رجعت اهو بعد ما فكيت الجزء الاخير علشان نشتغلوا مع بعض تاني. هاخد اول حاجة ارتفاع 4 سلاسل، 2 3 4، هلف الشغل بتاعي، وهاخد كمان 2 سلسلة. الاربع سلاسل ارتفاع غرزة العمود بلفتين، لان انا هشتغل غرزة الفي بعمود بلفتين، يعني 4 سلاسل ارتفاع و2 سلسلة اللي بناخدهم في النص بين كل عمود والتاني. يبقى كده بدأت السطر ب6 سلاسل. هلف مرتين، هاجي في نفس الغرزة اللي انا طالعة منها بالارتفاع وهشتغل عمود بلفتين. هطلع من حلقتين في حلقتين في حلقتين. دي البداية. السطر كله هشتغله في غرزة العمود بلفة، مش هشتغل فوق غرزة الحمصة خالص، هشتغل بس فوق غرزة العمود بلفة. بعد كده بعد ما اخدت العمود بلفتين بلف الخيط مرتين على طول، وباجي على اول عمود بيقابلني، بصوا الشكل كده، وبشتغل عمود بلفتين و2 سلسلة، بلف مرتين وبرجع لنفس المكان وبشتغل عمود بلفتين، غرزة في تانية. بصوا الشكل اهو. بعد كده بلف الخيط مرتين على طول، بعدي غرزة الحمصة دي وباجي على غرزة العمود بلفة، بدخل فيها وبشتغل عمود بلفتين، 2 سلسلة، بلف كمان مرة لفتين وبرجع لنفس المكان وبشتغل عمود بلفتين. اهي غرزة في تانية، بلف على طول مرتين، بعدي غرزة الحمصة وباجي على العمود بلفة اللي بعدها، بدخل وبشتغل عمود بلفتين، 2 سلسلة، وبلف مرتين وبرجع لنفس المكان اشتغل عمود بلفتين كمان. بصوا الشكل كده. تمام. انا هكمل لحد المكان اللي انا بشتغل فيه التزايد في الطرف هنا، وهنرجع نشتغل التزايد مع بعض. وصلت لمنطقة التزايد في نص السكارف. بصوا الشكل بقى كده اهي، غرز في ورا بعض. بعد كده بيقابلني الحمصتين اللي في نفس المكان وبينهم 2 سلسلة، بلف مرتين على طول. بصوا الشكل كده. باجي هنا في الفراغ اللي بين الحمصتين بدخل وبشتغل عمود بلفتين، 2 سلسلة، بلف عمود بلفتين كمان في نفس المكان، 2 سلسلة، عمود بلفتين كمان، ده العمود التالت. بصوا 2 سلسلة، بلف عمود بلفتين، ده رابع عمود. بنقل على طول بعد الاربع عواميد دول وبلف مرتين وباجي بعدي الحمصة التانية وباجي على العمود اللي بعدها وبشتغل عمود بلفتين، 2 سلسلة في نفس المكان، عمود بلفتين. يبقى المكان بتاع التزايد اشتغلت فيه 4 عمود بلفتين، بين كل عمود والتاني اشتغلت 2 سلسلة. بصوا الشكل كده. تمام. الجنب التاني من السكارف هكمله بنفس الطريقة، كل عمود هيقابلني هشتغل فوقيه غرزة في، عمود بلفتين، 2 سلسلة، عمود بلفتين فوق العمود في نفس المكان. هكمل لنهاية السكارف، هنرجع نقفل السطر مع بعض ونبدأ السطر الأخير سوا. خلاص دي آخر حاجة اشتغلتها أو آخر عمود، وكمان اشتغلت في الارتفاع غرزة في، عمود بلفتين، 2 سلسلة، عمود بلفتين. أول حاجة بشتغل 3 سلاسل ارتفاع بداية السطر، بلف الشغل، والشغل زي ما قلنا كله هيكون في الفراغ اللي بيكونه ال2 سلسلة اللي بين كل عمود والتاني، هنا وهنا. تمام. اهو هشتغل في غرزة الفي نفسها. بعد الارتفاع هاجي وهشتغل في نفس المكان عمود، 2 3. تمام. الارتفاع طبعا بحسبه عمود، اشتغلت جنبه 3 عمود. بعد كده بعد العمود الثالث باخد 3 سلاسل عشان اشتغل غرزة بيكو. بعد ال3 سلاسل باجي هنا على الحلقة الامامية للعمود الاخير اللي فيه ال3 سلاسل ده، هو الحلقة اللي جنبها. بصوا انا بدخل فين،
بسحب الخيط وبطلع من ال3 حلقات مرة واحدة. برجع بعد كده بشتغل 3 عمود في نفس المكان، 1 2 3. بصوا الشكل كده. بكمل بعد كده، باجي على غرزة الفي اللي بعدها عمود، 2 سلسلة عمود، باجي في النص وبشتغل غرزة حشو. بلف الخيط، باجي على غرزة الفي اللي بعدها بشتغل 4 عمود، 1 2 3 4. بعد العمود الرابع باخد 3 سلاسل، برجع للحلقة الأمامية واللي جنبها بدخل بالشكل ده وبطلع من ال3 حلقات اللي على الإبرة مرة واحدة. بلف الخيط وباجي بعد كده في نفس المكان بشتغل 3 عمود كمان، 2 3. الشكل كده. بقفل بعد كده المروحة بتاعتي في غرزة الفي اللي بعدها بغرزة حشو، يعني كل شغلي في الفراغات بتاعة غرزة الفي. بعد كده بلف الخيط وباجي هنا بشتغل 4 عمود، يعني غرزة المروحة بتاعتي بتتكون من 7 عمود، بشتغل 4. بعد كده العمود الرابع باخد 3 سلاسل، برجع للحلقة الأمامية والحلقة الجانبية دي، بطلع من ال3 حلقات اللي على الإبرة وبشتغل بعدها 3 عمود في نفس المكان، يعني 7 عمود في نصهم غرزة بيكو. بعد كده بقفل الغرزة بتاعتي في غرزة الفي اللي بعد كده في النص بغرزة حشو. تمام. هكمل لنهاية السطر بنفس الطريقة. هاجي هنا في منطقة التزايد وهشتغل بنفس الطريقة، همشي بنفس الترتيب وهكمل لنهاية السطر، وهرجع لكم نشوف الشكل وصل لايه، وكمان نشوف السكارف اللي احنا اشتغلناه بيارن ارت الشكل النهائي ليه بعد ما ركبت له الشراشيب. وصلت لنهاية اخر سطر في السكارف، اشتغلته بغرزة المروحة. بصوا شكله كده. خطوة واحدة بس اللي باقية، هنشتغل على الحرف بتاع السكارف من هنا، الجزء اللي فوق ده هنشتغل عليه بغرزة الحشو. تمام. بصوا ده الشكل اللي انا اشتغلته من هنا من الجزء ده اهو. بصوا كده من هنا انا اشتغلت غرز حشو وغرزة بيكو، اشتغلت 3 حشو وفي الرابع بيكو، 3 حشو في الرابع بيكو. باجي في كل عمود او ارتفاع هنا من الجنب بشتغل غرزتين. تمام. وبعد كل 3 غرز بشتغل في الرابعة غرزة بيكو. تمام. خلاص دي اخر مروحة اشتغلتها. بصوا الشكل كده. باخد سلسلة ارتفاع وباجي في العمود من الجنب من هنا بدخل وبشتغل 2 حشو. باجي على الارتفاع اللي بعده بشتغل كمان 2 حشو. دي الغرزة الرابعة بشتغل فوقيها 3 سلاسل. باجي هنا في الحلقة الأمامية والحلقة الجانبية دي بدخل وبسحب وبطلع من ال3 حلقات منزلقة. بعد كده بيقابلني ارتفاع اهو، بشتغل 2 حشو. اللي بعديه كمان 2 حشو. بعدين غرزة بيكو اهو 3 سلاسل. باجي هنا في الغرزة الأمامية واللي جنبها بسحب الخيط وبطلع منزلقة بالشكل ده. ده من الجنب لنهاية السطر. هنشوف بقى الشكل النهائي اللي انا اشتغلته بعد ما ركبت الشراشيب. بصوا ده شكل السكارف. طبعا مفيش اي وصلات خيط ولا في اي حاجة، هي الشلة على بعضها زي ما انتم شايفين. بس الشراشيب بس اللي اشتغلتها من خيط مختلف، انا اشتغلتها بهيمالايا افري داي. الخيط سميك شويه طبعا عن الخيط اللي انا شغاله بيه، لكن طبعا الخيط جه او الشله جت عند اخر سطر وخلصت، فاشتغلت المروحه بتاعتي بهيمالايا سميك شويه، لكن زي ما انتم شايفين مش باين قوي او الفرق مش ظاهر. وكمان اشتغلت الشراشيب واشتغلت على الجزء اللي فوق ده. بصوا حشو وبيكو بنفس الطريقه. ده شكله. تمام اهو توزيع الالوان بتاعه الشكل ده.
كده نازل على الاغمق زي ما انتوا شايفين. كرري عدد السطور زي ما انت عايزه، اهم حاجه ان كل الغرز البارزه تكون في اتجاه واحد. ده ظهر السكارف، بصوا تمام، نضيف جدا. يعني مش قادره طبعا اوصف لكم جمال الخيط، مع ان الخيط رفيع لكن ممتع جدا جدا في الشغل. الخيط ممتع، توزيع الالوان بتحسي براحه فظيعه وانت شغاله بالخيط ده. طبعا نسبه القطن فيه عاليه، مش قادره اقول لكم السكارف انسيابي ازاي وطري. بصوا اكيد انتوا حاسينه في ايدي عامل ازاي اهو. هو كده اخد 250 جرام وشويه خيط بسيطه من هيمالايا افريداي، درجه مناسبه مع الوان السكارف. اتمنى ان شاء الله ان السكارف يكون عجبكم. هستنى طبعا رايكم في التعليقات، ولو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، واللي لسه بيشوفني لاول مره وما عملش اشتراك يدوس على كلمه اشتراك او سبسكرايب الموجوده تحت الفيديو، وكمان يفعل الجرس علشان يوصلوا كل جديد من الفيديوهات اللي بتنزل على القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.